testimony. بسم الله. لا ما تسمع. مساء الخير. مساء الخير. برحب بيكم. يسعدني ويشرفني النهارده معنا مس نيلي كروز. مس نيلي كروز نائب رئيس الفوضية الأوروبية، لأول زيارة ليها لمصر بعد الثورة. يشرفنا طبعا ان حد بهذا المنصب الهام في اوروبا انه بيشرف الوزاره، وان هي قبل ما نعقد اخر لقاء كان عندها فرصه انها زارت الكالتراما اللي هو مركز الثقافه الموجود في القريه الذكيه ومركز الابداع ورياده الاعمال، والحمد لله البريشر رد الفعل كان عالي جدا. انا تشرفت بلقائها واعطتنا مجموعه محادثات في مواضيع مهمه جدا، اولها موضوع الانترنت واهميته في مستقبل دوله زي دوله مصر، واهميه ان الانترنت تبقى متاحه لجميع المواطنين ايا كان مستواهم المادي او ايا كان مكانهم. أكدنا على أهمية النفاذ إلى الإنترنت، وإنها تبقى برضه متاحة للطبقات الفقيرة، لأن ده حق النهارده من المواطن. أكدنا على أهمية أن الإنترنت لا يحدث فيها انقطاع، وده طبعا من مبادئنا الأساسية، وفي نفس الوقت على أهمية التنسيق حتى أن الدور المتنامي للإنترنت ازاي ان مصر بإطلاقها الإقليمي تلعب دور حيوي في التواصل ما بين أفريقيا والدول العربية مع تنسيق مع الدول الأوروبية، والنهارده كل من يعمل في هذه الصناعة على مستوى العالم. شاركنا مع السيدة نيلي الخطة الاستراتيجية لتوطين البرودباند، وان ده ما بيمثلش بس مستقبل قطاع الاتصالات في مصر، ولكن بيمثل اهميه كبرى لتطوير كل المجتمع المصري، لان النهارده البرودباند هتخدم جميع القطاعات سواء قطاع التعليم، قطاع الصحه، قطاع السياحه وجميع القطاعات الاخرى، وبالتالي في التزام كامل بهذا الموضوع. اتكلمنا برضو اهميه وجود المناخ الاستثماري اللي بيحفز المستثمرين، انطلاقا من مبدا الشفافيه، من اتاحه كل ما يمكن لمساعده المستثمرين الاجانب حتى يجدوا سوقا واعدا، سوقا تعمل طبقا للاليات العالميه، وبالتالي احنا ملتزمين بهذا. اتفقنا على 3 محاور اساسيه هنفعل ان شاء الله التعاون في الفتره القادمه. اول حاجه اللي هو النهارده في المجتمع الدولي لسياسات الانترنت مع اوروبا، عندهم مبادره اسمها الجايدو او الجلوبال انترنت بوليسي اوبزرفاتوري، وبالتالي احنا هنشترك معاهم عشان نتبادل الاراء ونتبادل الخبرات وننمي الموارد البشريه الخاصه بهذا المجال. اتفقنا برضو ان احنا هنعمل زي هاي ليفل ورك جروب، او هيبقى في تواصل بين مجموعات العمل من الاتحاد الاوروبي وما بين مصر في المجالات اللي بتخص قطاع الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات. والحاجه الثالثه هم عندهم خبره في اوروبا باستخدام ازاي البوابات الالكترونيه في موضوع الثقافه وموضوع المحتوى زي الكالتشرام عندنا، فازاي ان احنا نقدر نستفاد من موضوع يوروبينا اللي هي التجربه بتاعتهم مع التجربه اللي احنا بنمثل النهارده قلب العالم العربي لما بتيجي للهيريتج بتاعتنا وللثقافات بتاعتنا، ازاي ان احنا بيتم تبادل الخبرات في هذا المجال. في النهايه بشكر مس لينا على الزياره، والحمد لله يعني
كل النتائج إيجابية، وبالتالي سيتم التواصل في المستقبل على المستوى اللي ما بيني وبيننا مباشرة، وعلى مستوى ورش العمل اللي هتتم من التأثير إن شاء الله. بشكرك. Mr. Minister, ladies and gentlemen, I'm still impressed by what we saw in the Colbrana, for we saw the presentation of the revolution. And of course, we all remember those days. But just seeing it and again getting the diversity of people who were involved and who were doing their utmost to fight and to get freedom and freedom for everybody was really something. And with that emotion and knowing for certain that without the newest possibilities and opportunities, thanks to the digitization, it would never have happened like it did happen. And that at that time was reason for the European Commission to just come with a paper, the no disconnect policy, combination. Oh, sorry. Yes. أود أن أشكركم جميعا، وأود أن أقول أنني انبهرت جدا بما شاهدت في القاهرة الذكية، وما زلنا كلنا منبهرين بما رأيناه في كاتشراما، ورأينا العرض المبهر للثورة، حيث رأينا أن كافة الفئات من الشعب المصري شاركت في الثورة، ورأينا كيف أن العالم الجديد من الاتصالات ساهم في جمع كل هذه الفئات مع بعضها البعض، وكيف أن دخول العالم الرقمي أحدث ثورة كبيرة في التواصل بين الناس. So talking about a no disconnect policy is talking about all the opportunities and possibilities of those new developments in technology, talking about ICT digitization. So it was absolutely a pleasure for me, and more than a pleasure, to meet a minister that has his background in the business world, very realistic, very down to earth, and very aware of the opportunities of this portfolio, his portfolio, and my portfolio, to give indeed an impetus to the economy of Egypt and also in Europe. Having said that, لذا فقد سعدت جدا بمقابلة وزير الاتصالات المصري، وحيث أني وجدته وزيرا واعيا متواضع على دراية عالية بما تحمله حقيبته الوزارية، وهو قادر على التفعيل كل ما تحمله هذه الحقيبة، وقادر على العمل على إيجاد حلول لكل المشاكل الموجودة. So we are not only talking about a tool for free expression, and that was at stake with the industrial activities that were connected with all those possibilities in technology, but we are talking about free expression, freedom of expression, just symbolized during the revolution. نحن نتحدث فقط عن آلية لحرية التعبير، ولكننا أيضا نتحدث عن حرية التعبير فيما بعد وتواصل الوجود لهذه الآلية، وهي القدرة على إعطاء الآراء التي يريد الشعب أن يوصلها. For me, it's quite important to realize when we are talking about an instrument, and I should say multiplier instruments, that are made for a development of an economy and for a development of people's opportunities, that it is also a strong modern economy instrument. For me, it is, by the way, not only talking about freedom of expression, freedom of speech, what I connect with revolution. It is also freedom after speech. And freedom after speech is one of those issues that we discussed, and the Minister and I myself are on the same page. So we in the European Union want to support Egyptian access to the digital world,
you are already doing a very good and important job. We can give you a hand, and hopefully you can give us a hand, for it is a global scene in which we are operating, and we need to be helping each other for getting the same line of our approach to the other parties in the game, so to say. من المهم لي الإدراك أنه حين نتحدث عن آليات لها صلة بالاقتصاد فإننا نتحدث أيضا عن توفير فرص اقتصادية تؤدي إلى قيام اقتصاد قوي، وهي ليس فقط لا نتحدث فقط عن حرية التعبير، بل نتحدث أيضا وهو ما كان موجودا أثناء الثورة، لكن نتحدث أيضا عن حرية ما بعد التعبير، وهذا شيء اتفقت عليه أنا والوزير. ونود أيضا أن نعمل معا ونساعد من قبل الاتحاد الأوروبي يود أن يمد يد المساعدة، ونحتاج إلى العمل معا والتعاون من أجل الوصول إلى نفس الأهداف المرجوة. So we badly need Egypt in our camp, so to say, as part of the international efforts to keep the internet as an open platform. And we promised each other that that is our goal. The internet should be united and governed by all of us. And I want to see Egypt and Europe together supporting one open internet. نحتاج إلى وجود مصر في جهودنا الدولية من أجل أن نجعل الإنترنت منبرا مفتوحا. يجب توحيد وحوكمة الإنترنت، فيجب أن تعمل مصر والاتحاد الأوروبي معا من أجل الوصول إلى إنترنت مفتوح كمنصة مفتوحة ومنبر مفتوح وموحد. We just agreed upon a joint statement about global internet policy observatory, our shared commitment to an open, unfragmented and rules-based internet. لقد اتفقنا في بيان مشترك على إقامة مرصد سياسة إنترنت عالمية مشتركة وعالمية، ونحن متفقين في هذا على أن يكون الإنترنت مفتوحا وموحدا وقائم على تقديم إنترنت شبكة مفتوحة للجميع. So from now on, Egypt is joining the family, the African Union, the European Union, Brazil, and a couple of other countries, but very pleased to welcome you in the family. وبهذا مصر تنضم إلى عائلة إنترنت كبيرة وسياسة كبيرة، وهذه عائلة تضم الاتحاد الأوروبي والاتحاد الأفريقي ودول أخرى. إذا فمرحبا بمصر في هذه العائلة الكبيرة. Just two remarks to finalize. Number one, two of the best ways to increase the positive impact of ICT. Number one, to create an open market so that companies can compete equally to provide the best internet services for customers. ونقطتين أخيرتين من أجل خلق تكنولوجيا اتصالات أفضل للجميع. هناك نقطتين أساسيتين. النقطة الأولى هي خلق سوق مفتوح حتى يتسنى للشركات التنافس بشكل متساوي لتقديم أفضل خدمة إنترنت للعملاء. And number two, increasing digital literacy. Strong digital skills are an enormous boost to the economy, and in particular, women should have those skills so that they can make a bigger contribution to the new Egypt. You badly need the women in just pushing your going forward, your development of the country, and they are excellent. You have a lot of them in front of you. And you have even far more outside, so give them the skills and the tools, and then you really can make it. Thank you very much. النقطة الثانية هي زيادة المعرفة الرقمية، فالمهارات الرقمية القوية تعزز وبقوة الاقتصاد، وخاصة أن النساء لابد أن يحصلوا على هذه المهارات حتى يقدموا مساهمة أكبر لمصر الجديدة، وهؤلاء النساء كثيرات وماهرات جدا والقدر أيضا بنفسهم. شكرا. تفضل يا سيدي الوزير. We need you, please.
اطار الاتفاق اللي هي قالت عليه فتح ابواب تنفيذ المشروعات للشركات في البلدين او اوروبا يعني طبعا مصر. هل تم الاتفاق على اليات ازاي ممكن الشركات المصريه اللي يسند لها اعمال في دول الاتحاد الاوروبي؟ الحاجه الثانيه كان في ارهاصات من زمان لتعاون مشترك في مجال الاوف شور مع الشركات خصوصا في ايرلندا. هل الكلام ده تم التطرق ليه؟ ازاي يتم احيائه من جديد؟ خلي بالك شوف دي اول زياره لحد المستوى ده من مصر. احنا بنحط اليات، لكن هذه الاليات بعد كده ستترجم الى افعال. وبالتالي ما اقدرش اقول ان احنا تطرقنا لازاي اساليب التعاون، ولكن في اتفاق على الاطار العام ان يبقى في تعاون تبادل خبرات، وازاي نحن نقدر نفعل سوق تكنولوجيا المعلومات والاتصالات بحيث يبقى نقدر نستجذب به استثمارات اكثر ونوفر فيه سبل تعاون اكثر. ولكن بعد كده الخطوه انا اعتقد في اول اجتماع هيتم نهايه يونيو ما بين الورك جروبس دول او مجموعات العمل، حتى يمكن انهم يحطوا الاطار العام ان شاء الله. دول العالم العربي خصوصا ما بعد الثورات العربيه، وازاي نوصل لحوكمه انترنت مفتوح في ظل حكم اسلامي، في ظل توجهات من امريكا لمراقبه المواقع الاجتماعيه. I am pleased with the explanation of the minister that he is absolutely 100% in favor for an open internet. That is a very important line to take. That freedom of speech for me, and I was quite clear, is also freedom after speech. For otherwise there is an explanation that is not mine. Freedom of speech, the minister was also in favor, but he is, of course, more than able to explain it himself. But for the institutions that are involved in freedom of speech, also the NGOs and all those who are involved, it is main that freedom of speech and freedom after speech is giving content, that is not only a line. معلش نترجم وبعدين ناخد سؤالين حضرتك وهبه. لقد تناقشت مع الوزير موضوع حرية التعبير، ورأيت أنه 100% يتفق معي على حرية التعبير، وحرية التعبير من خلال الإنترنت مفتوح. وحرية التعبير بالنسبة لي هي ليست فقط حرية التعبير ولكن حرية ما بعد التعبير، وكانت هذه النقطة يتفق فيها معي الوزير أيضا. وبالنسبة لحرية ما بعد التعبير هذه يشترك فيها عدة مؤسسات وبما في ذلك المنظمات المجتمع المدني التي تواجه بعض المشكلات أحيانا بعد أن تعبر عن رأيها. سؤال وهبه. كيف تساعد المفوضية مصر على تحول الديمقراطي؟ كيف تساعد المفوضية مصر على تحول الديمقراطي؟ وما هو حجم المساعدات التي تقدمها المفوضية للطلبة؟ Number one, I'm not talking about money at this moment. For the ambassador is highly involved in all those programs, and some of those outcomes of the programs are not yet decided. We are in the middle of budget discussions and so on. Having said that, how do we help? That, I think, is, for me anyhow, the most important part of our meeting of today. We know each other's mobile numbers now. We know how to reach each other. We have promised each other that also sensitive issues are touched upon. That, by the way, with people who are open and pretend to do the same with their tools and instruments, digital portfolios, is at stake. So when there are programs, and I had this morning discussions with people who were coming over for human rights, who were coming over for women's rights, who were coming over for the democracy, and I said to them, if you need help in the way that we can offer programs,
So talking about, for example, young girls, and really young girls, and we are all aware that there is a law that is giving a limitation in the age that people are allowed to marry each other, and that in practice that's not always followed. So to put it in a mild way, that if that is the case, then I think taking into account that those young girls, and I'm especially talking about the young girls should get more information and also getting skills to get a living. And that is what we are talking about, for example, in the rural areas. If we could be of help with our expertise, for we have, as far as I'm informed, not that type of cases of those young girls for a marriage, but we do have examples where young girls don't have opportunities to find their living themselves. So then it should be a matter of helping via those programs. So whatever, and I mentioned the same this morning, give me what you have in mind, and if it's possible, and if it is asked for that, of course, with your own sovereignty, we here are at your service. هناك نقطتان. النقطة الأولى أنني لا أتحدث عن المال في هذه اللحظة. سفير وفد الاتحاد الأوروبي هو من يتولى البرامج وهو من يتولى نتائج هذه البرامج. نحن في منتصف مناقشات تخص الموازنة. النقطة الثانية أن أهم جزء في الاجتماعات أنني أنا والوزير حصلنا على أرقام موبايلات الخاصة ببعضنا البعض. عرفنا كيف يمكن أن نتواصل بشكل مباشر، وعرفنا كيفية التواصل بشأن الموضوعات الحساسة، وذلك من خلال الاتفاقيات المختلفة المنعقدة والواقعة بين مصر والاتحاد الأوروبي. وهذه الموضوعات تشمل حقوق الإنسان والديمقراطية إلى جانب موضوعات أخرى. وبالحديث عن البرامج، هناك برامج تخص الفتيات الصغيرات مثلا وقضية الزواج المبكر، وأعتقد أننا باعتبار هؤلاء الفتيات الصغيرات لا يجب أن يتم تزويجهم في هذا السن الصغير. لا يجب أيضا أن نحصلوا على مهارات أكبر تساعدهم على العيش، وهذا بتقديم خبراتنا لهؤلاء الصغيرات وبتدريبهم، حيث أنهن لا يجدن الفرصة لكسب عيشهم. ونحاول أيضا مواجهة ذلك من خلال البرامج المتاحة، والاتحاد الأوروبي يقدم خبراته العديدة في هذه المجالات لمصر في أي وقت. السؤال. أنا بس عايزة أعرف فرصة مصر تشتغل على فرض الدولة. الحاجة الثانية عايزة أعرف فرصة مصر تشتغل على فرض الدولة. الحاجة الثانية هل المساعدات اللي هتنزل لمصر طبعا مستقبل المعلومات هل مرشوطة ببعض الأمور فيما يتعلق بالحريات؟ What I would advise, but you aren't asking my advice, it is very important that you will come to a deal with the IMF. And we have similar discussions with certain member states in the European Union. And it takes quite a bit of courage to be aware that it is of great importance to get a fundamental loan, so to say, to bridge the problems. And of course, there is a link in what is the government doing in this way. And it is linked with, for example, an opportunity in creating a democracy. And a democracy is based on values and principles. And one of the values and principles is freedom of expression, and I think that makes sense. And you were fighting in that revolution with a lot of blood and sweat and tears for a democracy. You want to get opportunities for your people, and that was for me the most impressive part, that you saw that people with their own body were fighting against those who were at that time not on the side of the democracy.
المهم في هذا المجال هو الوصول إلى اتفاق مع صندوق النقد الدولي، وهذا يتطلب شجاعة كبرى لمعرفة الأهمية الكبيرة من الحصول على هذا القدر لحل الأزمات، وبالطبع هناك رابط بين ما تقوم به الحكومة والفرصة لبناء الديمقراطية، حيث أن الديمقراطية تؤدي إلى حرية التعبير. وأنا رأيت في ثورتكم المصرية أنكم كنتم تحاربون بالدموع والعرق والدم من أجل الديمقراطية، وكان هذا شيء مبهر بالنسبة لي، حيث كان المصريون يدافعون بأجسادهم ويواجهون المخاطر بأجسادهم من أجل الدفاع عن ما يعتقدون به وهي الحرية والديمقراطية. شكرا يا جماعه.